انك تعدي دي كده من البتاعه مستحيله. مستحيله انك تعديها من تعدي شفاطه من البوتستاير. انا جنب حلوه ابويا ايه؟ انا بصيف مش انت. انت لا صيف؟ ازاي يعني؟ بس مستحيل تعدي شفاطه من يا عم انت البوتستاير. مالك انت، انا هعديها لك انا. طب عديها. سهله. طب فرجني ازاي سهل؟ اي حاجه سهله بالنسبه لي. اي حاجه سهله؟ ان شاء الله. طب فرجني يلا. صل على النبي عليه الصلاه والسلام. عايز تعديها؟ عايز اعديها من البوتستاير. ايوه بعدين بقى يلا ورينا هتعمل ايه. دي عدت. يا ابني انا قلت لك دي. استنى. انت عملت ايه؟ انت عملت ايه مالك والنبي؟ انت مالكش دعوه. ايه ده؟ ما بتتني اهي. لا طب عديها تاني وانا هلعبك على 2000 جنيه تاني. وريني كده عديتها ازاي؟ انت عايزها؟ يلا يا ابويا وريني. هات شفوطه تاني عشان اعديها لك. خد انت عايز تحسبها خد خلاص؟ شفوطه تاني ايه؟ وريني بقى تعديها ازاي؟ انت مالك بقى؟ طب يلا انا عايز اشوف بس. وانا بدوس كده فوق. ايوه علمك وبعدين؟ حاجه لله. ماشي. كده